لانا تقبل وقمر ترفض حضور حفلة يحييها الفنان الشامي. نشاهد المزيد من التفاصيل. البداية بهذا الفيديو مع قمر الطائي اللي أعلنت مؤخرا عن سفرها إلى دبي وللاستقرار فيه. فقمر مؤخرا ظهرت في مجموعة من الستوريات وهي عم تجهز بيتها في دبي، والجمهور طرح أسئلة على قمر الطائي وين أمها؟ لترد قمر على هذا السؤال: لو أمي كانت معي ما شفتوني أسوي كل شيء بنفسي ونقلت وحدي. مؤكدة قمر الطائي إنه هي راح تستقر في دبي لوحدها، ويمكن بعدين أمها تجي لعندها. وهذا الشيء اللي خلى كتر من الجمهور يشبه قمر الطائي بنارين بيوتي اللي كمان اعتمدت على حالها في بدايتها واستقرت بدبي. نمر أيضا إلى الفنان الشامي اللي راح يعمل حفلة في دبي قريبا. فلانا نشرت story أكدت حضورها لحفلة الفنان الشامي، وقمر الطائي علقت أنه هي للأسف ما راح تقدر تحضر حفلة الفنان الشامي بسبب انشغالاتها، وردت بي ألف مبروك وشكرا على الدعوة. اتركوا لي رأيكم بخانة التعليقات، بحبكم، بشوفكم بالفيديو الجاي.